عاش الملك، ولكن ما تدخلش سميتي ابدا. قلت له قل. قال لي ودي هذوك صحابك ساقوا الخبر، خرجت الخبر، هذاك الوزير ديالك خا هو وزير الداخلية بعد التدخل باش خاه هو اللي يكون عنده ذاك الميثاق. قال لهم هذا راه وزير، هو اللي كيتبع على كل شيء، علاش تختاروا انت واحد من الاذاعات هو اللي كيمثل الاعلام المغرب كامل. قالت هذاك المدير اللي عند اذاعة التلفزة كان عنده اصدقاء ديالي محيطين من السكان بالطبق المحيطين وناس طيبين معتبرين، ولكن في هذه العملية خدموا اللي تيقولوا عبد الله هذيك نعم سيدي هذا كان سميتو هو المدير العام وكذا. انا نقدر نقول له المدير ديال التلفزيون كان خارج جنرال كبير، ما وقعت ضغوطات على الحسن الثاني. الحسن الثاني بقى معكس، قال لهم انا اخترت هذاك هو اللي غادي يبقى.